ايه ده؟ ايه يا اسطى؟ ايه ده؟ لا لا لا، احنا لازم نقفل المحل كده، الوضع خطر. ايه ده؟ ما اخش الاقي واحد بيقول لي ايه يا عم؟ هات واحدة من دي كده نشوف بتعمل ايه. انا عندي احساس ان ده بانر اصلا، يعني مش عارف ده، يعني اللي هو ايه، حاجة بتتعلق. والله جامدة، ستيكرز حلو. عايزين نعمل الأوضة بتاعة الاستاف كلها كده، كلها أوضة الاستاف. انت بقى كسقف أوضة الاستاف، السقف بتاعها نعمله ايه بقى؟ عايزين لون يمشي، نعمله اسود وخلاص. ارضيات هنعمل فيها ايه؟ انا كل ده مش مجمع اعمل ايه في الارضيات. الاوضه دي بقى نعمل فيها ايه؟ نعمل فيها حركه سريعه، هنعمل الداير بس اسود وفي النص كله ابيض بقى، حتى لو هيبقى شكلها وحش مش هتفرق. لسه بدري.